اليوم في الروبريك ميديكلين نقدموا لكم دي كونساي ينفعوكم ويخليكم تستحفظوا على كرامتكم. نتصوروا كيما برشا كيفكم دي فوا تستعملوا اونو مينيرال في بلاصه البرودوي لاف غلاس اللي هي تمثل غلطه كبيره. الرفلكس الغلط هو اللي يتسبب في التشيبه اللي راها في باربريز الكرا، وهذا على خاطر لو مينيرال فيها لي سيل مينيرو اللي اون فوا اكسبوزي او سولي يشيحوا وبالمده يكونوا ان فين بلونشاتر ويهلكوا حتى لي بالي ديسوي غلاس ويسدوا الجيكلور والبومب. هذاك علاش ميديكلين توفر لكم دو برودوي لاف غلاس، ميدي غلاس كلاسيك اللي فيه اونو ديمينيراليزي اي سولفون باش ينظف لكم البلار، وميدي غلاس بارفumé فيه ديترجون بور ان نيتواياج بلوز اون بروفوندور وبارفان كي ديفوز اون بون اودور في الهابيتاكل نتاع الكرهبه. مالا كان انت زاد نصيحتي اليوم ظهرت لك انتريسونت، رونديفو على الباج فيسبوك ميديكلين باش تشارك معنا وتربح دي برودوي ميديكلين افي. الكياس عنده دي بيرفورمانس هايلين من الفي 6 للفي 8 بي توربو، في 6 3 لتر سامبل توربو اللي عنده 340 زايله، موجود زاد لو كاين اس اللي عنده هو ان في 6 بي توربو 440 زايله، ولا فيرسيون لا بلو بويسونت اللي معروفه اكثر واحده التوربو كاين كوبي توربو اللي عنده 550 زايله 770 نيوتن متر دو كوب بفضل الفي 8 4 لتر بي توربو. موديلات الكل ينجموا يتباعوا في تونس سور كوموند في السنتر بورش تونس. أقل من 6 ثواني من الصفر للمية للفيرسيون اللي نجربوا فيها اليوم في 6 وأقل من 4 للتوربو دي بيرفورمانس دو جي تي في 4x4. وباش نحسنوا لي بيرفورمانس عندنا ليلغون اللي حكيت لكم عليه يزيد في لابوي تاع الكهرباء يرزقنا بور اون ستابيليتي اوبتيمال. بورش فوق منهم الكل الماركة الألمانية تمثل لا سبورتيفيتي لا بيرفكسيون من الستينات من 911، والشيء هذا يتحس في سياقتها اليوم. الكيان كوبي كيما الكيان الجديد 3 كراب في نفس الوقت الشاسي نتاع كهرباء سبور كهرباء تو تيران برلين دولوكس. ما حكيت لكمش على الراحة بالسسبنسيون piloté ou la sonorisation الهائلة نحسوا رواحنا dans une grande berline un confort خارق العادة. عندنا مع السيستم دو ريغلاج دو شاسي بورش 4D شاسي كنترول plusieurs modes هوني في الاكران حتى على الفولون كيما لي 911 وكراها بالسبور نختاروا نو مود دو كوندويت سبورتيف ولا بيرسوناليزاب زاد لي بارامتر اللي نحبوهم احنا في قوة الكهرباء الديريكسيون ولا السسبنسيون. سسبنسيون بنوماتيك ادابتاتيف تطلع وتهبط في لي فرانشيسمون نختاروا بالطبيعه اعلى بوزيسيون باش الكاردو سول تبدا عاليه وعلى لوتوروت كيما هوني اوتا واحده بور ان ميور ايروديناميزم. الفخامه والسبورتيفيتي هذا ينسيو اللي الكيان كوبي هو ان فري 4x4 دي بيرفورمانس هايلين على الكياس وحتى اون اوف رود بفضل لي كادرو موتريس لي 4 مود دو كوندويت تو تيران على الطبعه في الرمل الثلج الحجر. قوة الموتور لي ريغلاج نتاع الشاسي هذم العلو نتاعو والريغلاج نتاع الديفيرونسيال يتبدلوا. عندنا بالطبيعة اون بواط اوتوماتيك تيبترونيك اس هوني 8 رابور. البواط هذه معروفة في الجروب فولكس فاجن، اما زادوا حسنوا فيها طولوا في ال8 رابور باش يزيد في الراحة ويتاح الاستهلاك ونحسوه كيما توا على اللوتوروت. البواط هذه بالطبيعة عندها مود سيكونسيال دي باليت او فولون هوني كبار بالالومنيوم مزيانين برشا نحسوا لا دي ان بورش لونيفير سبورتيف بالفولون هذا اون كربون شباب ياسر. المولات اللي قدامنا اللي حكيت لكم عليها تعطينا احساس كان في فواتور دو سبور تيب 911 كيما الباك كرونو هوني موجود اون اوبسيون على كهرباء. وعندنا دي بليزير كيما تعرف تخدمهم بورش كيما الفلسه هذه اللي تبدل صوت الموتور ايشابمون يوليو يتصرحوا والصوت نتاعهم يقوى برشا. عندنا هوني دوك على الاكرون كيما قلت لكم فلسه للسبويلر لي ايشابمون كي ننزلوا عليهم يولي بول اورانج
Les échappements évoluent de l'orange ou la spoiler. ورغم اللي الفيرسيون هذه اضعف واحده تزي بالمرتاح ب 340 زيله نتاعها باللي مود سبور بلوس سوت لي سورتي ديشابمون ناخذوا بزيد متعه في سوقنا une voiture très puissante. جاوب في اي وقت. خارقة العادة كيما تنجموا تشوفوا هوني اون فيراج يا فريناج هو زاد هاي عندنا ما نقولوا عليه نحسوا رواحنا dans une Porsche 911. لو بروميير كريتير داشا هو السوم، اهم حاجة سوم كرعبتنا اليوم غالي ما تتفجعوش. نص مليار للكيان كوبي هذا اون بري دو ديبار، اكثر شويه من 500 مليون، واكثر للي فيرسيون اس اي توربو لو بري دو ليكسيبسيون. فوالا حلقتنا متاع اليوم وفات، وصلنا للسونتر بورش في حلقة الواد وين خسارة كالعادة باش نراجع سو تو نوفو كاين كوبي خذيت بزاف متعة في سوقانو، اما المرة هذه باش نرحب كرهب أخرى سو تو نوفو 718 كايمان باش تلقاو تري بروشينمون في لي زيسي اوتو برو. سالو. والفولون احكي لي على الفولون. الفولون يعجبني على خاطر نجم تعلق وتهز التليفون وتزيد في الفوليوم. وهذه شفت هذه ماهيش موجوده على الكراب الكل، تلقاها مع الفيراري لامبورغيني ولا بورش، كراهب القويين برشا. المولات هذه باش تبدل لي مود دو كوندويت، اس معناها سبور وهذه سبور بلوس. شفت كي تعمل هكا الدواء هكا يتبدل وين يكتب. السلام على جماعة المكتبة. ثم زادا كان تحبوا تحضروا معايا على ان تورناج ان تيست درايف ولا تسوقوا كرهبة في اوتو برو، سهل ياسر ابعثوا لي ميساج على الباج نتاعي انستغرام. Cette émission vous a été présentée par Bridgestone.